السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت غادي نتعرفوا ان شاء الله كيفاش نشتغلوا بهذا الاس تي سي الالف ترموستات. الطريقة ان شاء الله راه سهلة، وغير نوضحوا بعض الاخوان اللي ما يعرفش يركب لي كابل وكذا. كيف كتشوفوا معنا كاين عندنا هاد الان و دو كيركبوا فيهم الضو 220 لاليمونطاسيون ديالها هي، وعندنا سيدي الثلاثة والربعة كتركب فيهم لاصوند اللي هي هاد لاصوند هادي ديالها كتركب هنا في الثلاثة والربعة. وكيبقى لينا الخمسة والستة والسبعة والثمانية. بالنسبة للخمسة والستة اللي باغي يخدمها للسخونية بوحدها، والسبعة والثمانية اللي باغي يخدمها للبرودية بوحدها، واللي كاين اللي كيبغي يديرهم بجوج، يعني يقدر تشتغل بهم بجوج في آن واحد. ان شاء الله انا نوريكم ان شاء الله كيفاش تخدموا بها. هادي غير في الريغلاج وحتى في واحد غادي نحاول انني ندير لكم ان شاء الله شي حاجه كتوضح كيفاش تركبوا الخيوطه بالنسبه لهم بجوج ان شاء الله. ندوزو للبروغراماسيون ان شاء الله. البروغراماسيون الاخوان كيبدا من هذه الطريقه. اولا نشعلوها نكليكيو على هاد السي واحد 3 ديال الثواني، كتعطينا هاد الاف 1 انو بروغرام اف 1، بروغرام اف 2، بروغرام اف 3 والكات. نرجعو الان الاخوان كندخلوا ليه بالسي. هذه هي الحراره المطلوبه اللي كتقول ليها انت انا بغيت هاد الحراره هذه. اوكي، نمشيو لاف 2 ندخلوا لها. هذا نقدروا نقولوا ليه لي بوين مور اللي فين ملي كتوقف هذيك الحراره مثلا لقينا 30. ملي غتوقف في 30 غادا ترجع بثلاثه ديال الاعشار وغتعاود تخدم. بالنسبه للناس ديال لي كوفوز اسمحوا لي، الناس ديال لي كوفوز غادي يدير 37.7 وغادي يدير هذيك ثلاثة ديال الأعشار يعني 0.3. هذاك هو فين غتعاود تشتغل. غادي تبقى حتى تنزل هي 3 ديال الأعشار، عاد غتعاود تخدم الريزيستونس ديال الحرارة باش ترجع لهذيك 30. ان شاء الله يكون واضح الامر. نمشيو عاوتاني الاف 3. الاف 3 هذه شحال ديال الدقائق مني غتوقف، شحال ديال الدقائق عاد تعاود تخدم. يعني هذه بالنسبه لصحاب البروده باش كيعطيو واحد الوقيت الكومبريسور باش ما يضربش ليهم، كيديروا ليه واحد 3 ديال الدقائق ولا 2 دقائق باش يرتاح الكومبريسور، عاد يعاود يخدم. ما يخدمش في البلاصه الا نزلت الحراره في البلاصه يعاود يخدم، لان غادي تكون عليه ضغط. هذا هو اللي كاين. اما بالنسبه للاف 4، الاف 4 الاخوان هو الكاليبراج. هنا كتلقاو زيرو، هو الكاليبراج ديال هاد لاصوند هادي. يعني هاد لاصوند هادي الا لقيتو فيها مثلا شي نسبه ديال الخطا، مثلا جبتو شي ترمومتر بروفيسيونيل وعبرتو لقيتو واحد الحراره مثلا ديال هذاك الترمومتر اللي مثلا نشوفوا مثلا بحال الان عندنا 18.5 ولا 4، وجبنا داك الترمومتر عطانا مثلا 18 او عطانا 17.99. الا بغيت نصحح هذيك نسبه الخطا ديال هاد لاصوند كندخل لهداك البروغرام رقم 4، ندخل ليه من هنا ونصحح هذيك نسبه الخطا. غنبقى واحد الامر خصكم تردوا لي الان. ممكن نبغي نزيد غتخرج لي الاف 2. غادي نبغي ندخل اف لهاد الحراره وكنبغي نزيد فيها غتطلع لا، لان دايرين هما واحد الامر. الا بغيتي تشونجي مثلا في هاد الاف 1 ودخلتي ليها هكا، خاصك حتى تكليكي على داك الاس، عاد يمكن لك تزيد كيف كتشوفوا معنا. عاد يمكن لك تزيد
هادي هي الحرارة هكا اولا نقص. ديما نورك على الأس عادة نقص اولا نزيد. متفقين ان شاء الله. نعاود الا بغيت نخرج ريجيستري داكشي ديالي كنكليكي على هاد الاون والاوف وكترجع ليا تخرج ليها هكا. ان شاء الله انا غادي ندوز للمرحله ديال كيفاش نديرو الكابلاج. كيبان لي راه الامور واضحه بالنسبه للريغلاج ديالها. نعاود واحد خفيفه. دابا حنايا دايرين ليها باش غادي نعرف يعني بلا ما ندخل بداك الاس، نعرف غير علاش هي مبروغراميه. نكليكي على هاد السهم الفوقاني كتقول لي انت راك بروغرامي على 30 درجه. وهنا هاد السهم التحتاني راه نسبة هذاك البوان مور 3 ديال الأعشار. 30 درجة والبوان مور 30 ديال الأعشار. دابا غادي نحاول أنا نعطي الحرارة مثلا ديال الجسد ديالي في لاصوند، نحاول نوصلوها ل 30 ونشوفو شنو غادي يوقع. كيف كتشوفوا بأن هاد البولة هادي شاعلة هنا، هذا كيدل أنها راه مدوزة الضوء للسخونية، أي الهايت أي مدوزة للسخونية باش توصل ل30. هادي الجو بارد شوية. غادي نحاولو ندير لكم باش تسمعوا الصوت بأنها راه مدوزة المولتيمتر، ونحطو على 5 و6. خاصو يكون مدوز، خاصو يكون الصوت دابا كيف كتسمعوا كاين الصوت ديال السخونيه. غادي نشعل واحد البوله وناخذ منها هي الحراره، نحط عليها لاصونط. من غتوصل ان شاء الله غتبان لكم حيدات هذيك البوله بان صافي راه حبس. ملي كتحيد البوله اي ان حبسات السخونيه. دابا هي ملي توصل 30 غتحبس السخونيه، ولكن الا فاتت 30 ب3 ديال الدرجات غتخدم البروديه. هانت ب3 ديال الاعشار، قلت لك ماشي 3 درجات، 3 الاعشار. انا الان غنخليها تهود. ملي غتهود على 30 ب3 ديال الاعشار، دابا هي خدامه البوله ديال البروديه بحال قلت ديك الفرفاره ديال السورتي. صحاب ديال لي كوفوز كتقدروا تستعملوا هذه، تستغلوا هاد القضيه هذه في الفرفاره ديال السورتي. انت من هودات الان هي خدمت السخونيه عاوتاني. انا غنحط شويه قريبه للبوله. هي فاتت لان فاتت 3 ديال الاعشار، فاتت 30 فايته 30 خدامه البروديه دابا بحال كتخدم ديك الفرفاره ديال السورتي باش تخرج هذاك الضغط على البيض. بالنسبه للناس ديال لي كوفوز نتسناوها غتهود على 30. تهود على 30 غادي تطفى هذيك، ولكن ملي غتهود عليها ب3 ديال الاعشار غتعاود تخدم. هذا هو الشرح. ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم الكابلاج في واحد الوريقه ان شاء الله يكون الخير. السلام عليكم.